السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة لحم بالفرن مع الخضار، طعمها ولا أروع وطريقة سهلة جدا. كل المقادير موجودة في وصف الفيديو. خلونا نبدأ بتتبيل اللحم بزيت الزيتون وعصير الليمون. في وعاء صغير نخلط البهارات: ملح، فلفل أسود، ثوم بودرة، بصل بودرة، بابريكا وزعتر. بعدها نرش التتبيلة على اللحم ونفركها كويس لين تتوزع عليه بالكامل. ندخل اللحم الثلاجة لمدة حوالي نصف ساعة ليتشرب النكهات. في وعاء كبير نضيف بصل مقطع وطماطم وبطاطس وجزر وفلفل رومي وثوم مفروم. نتبل الخضار ببابريكا، زعتر، فلفل حار مجروش، فلفل أسود وملح. نخلط كل شيء مع بعض لين الخضار تتغلف بالبهارات. ننقل الخضار في قدر للفرن أو صينية مناسبة. نضيف شوية زبدة فوق الخضار. نحط اللحم المتبل فوق الخضار مباشرة. نضيف فصوص ثوم وفلفل حار كامل وقطع فلفل رومي وأغصان روزماري حول اللحم. في وعاء صغير نخلط معجون الطماطم مع مرقة خضار وقليل من الماء. نصب الخليط في القدر بالتساوي. نغطي القدر بورق زبدة وبعدين بالقصدير بإحكام. ندخله فرن محمى على حرارة 200 درجة مئوية لمدة ساعتين تقريباً، أو لين اللحم يصير طري جداً. بعد ما يجهز نزينه بكزبرة طازجة. شوفوا كيف اللحم يذوب وطعمه غني ولذيذ. يقدم مع رز أو خبز وبالعافية.